هذا شي واحد كيحشم بزاف، تزوج وحده كتحشم كتار منه. ايوا نهار عرسهم ما جاوش بجوج. هذا واحد الراجل حاقراه مراته وقبيحه بزاف. ايوا زغبو الله بغى يتزوج، ايوا وبغى يفتح معها الموضوع. ايوا جا لعندها وقال لها ياك باك مزوج بجوج عيالات؟ قالت له اه. ومن بعد قال ليها وخوك مزوج بثلاثة ديال العيالات؟ قالت له شغلو هذاك. ايوا شاده واحد القرعة ديال الدجاج في يديها وكتضربها مع الطبلة. قالت له ومن بعد وانت مالك؟ ايوا بالخلعه قال ليها غير بغيت نقول لك انا علاش انت مزوجه غير بواحد. هذا واحد الزوج كيغير على مراته بزاف، مشى عند واحد الدكتور وقال له يا دكتور مراتي راها مريضه. قال له داك الدكتور مرحبا مرحبا، قول له تفضل. قال له ولكن انا ما جبتهاش معايا، انا جبت معايا غير الهوية ديالها. ايوا داك الدكتور شد داك السماعات ديالو دارهم على داك الهوية وقال له راه لاباس لاباس، راه شوية، راه غير شي التهابات وصافي. ايوا خرج له واحد مضاد حيوي وقال له غادي تمشي تشرب هذا الشيء هذا وراه غادي دير لاباس. هو يقول له داك الزوج وإلا ما تحسنتش يا دكتور؟ قال له الا ما تحسنتش ديك الساعة تجيب لي جواز السفر ديالها نديروا له التحاليل. قال لك اسيدي هذه شي مراة كتحكي بان راجلها عصبي بزاف، وشحال ديال الرجالات عصبيين بزاف، والعصبية ما كتصلحش اخوتي. المهم هذه غير نكتة ونتمنى ان شاء الله تستافدوا منها. قال لك اسيدي داك المراة كتحكي بان راجلها عصبي بزاف، ايوا بالغلط طلقها الطلاق الثلاث وندم وبغى يرجعها. وهي تمشي عند واحد الشيخ تسولو شنو خصها دير باش يرجعها راجلها. قال لي هذاك الشيخ ضروري خصك تزوجي بواحد اخر ويدخل بك عاد تحللي لراجلك وترجعي ليه. وهي تقول له داك مراتو علاش غادي يتزوج بيا ويدخل بيا انا؟ يتزوج بيه هو ويدخل بيه هو، هو اللي غلط وطلقني. تيقولوا داك الشيخ ترك المشيخه داك الساعة ولا كيغني في الاعراس. هذا واحد القاضي سول واحد السكيري في المحكمة قال له علاش باغي تطلق مراتك؟ قال له نعمس كل ليلة كتخرج في نص الليل وتسمح في دارها وتسمح في ولادها وتدور من الكباريات الكازينوات للديسكوات. قال له او حرام هادشي، هذا هادشي ماشي معقول. قال له شنو كدير مراتك؟ قال له نعمس ما كدير حتى حاجة، كتخرج غير تقلب عليا. هذا شي واحد لقى واحد الحجرة كبيرة مكتوب عليها اقلبني وتلقى تحت مني الكنز. بدا تيتقاتل مع داك الحجرة، كيتقاتل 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 شي 3 السوايع هو معاها، هادشي ما شقت الانفس باش قلب داك الحجرة. هو يلقى واحد الورقة مكتوب تحت منها واللي قلبني مرة اخرى باش نضحك على شي واحد غيرك. قمة الندالة. تحياتي لكم الناس الزوينة خوتي العزاز، غديروا معكم شي j'aime شي commentaire زوين بحالكم، وإلا عجبكم الفيديو بطبيعة الحال بارطاجيوه هنا مع الخوت والاصدقاء فضلا وليس امرا. تحياتي لكم داخل الوطن وخارج الوطن. هادو واحد جوج عيالات صحابات مشاو للسوق يتسوقوا، وبداو كيدوروا في السوق كيدوروا واحد شوية وهما يسمعوا البراح كيعيطوا راه واحد الطفل تالف. وهي تقول لها داك صاحبتها اويلي هذا راه ولدك. قالت لها سكتي راني عارفه ولدي، ولكن خليني حتى نكمل التقضيه، على الاقل يبقاو حاضيناه لي تنسالي ابليس وما يديرهاش. هذا شي راجل رجع من الخدمة لدارو ويلقى شي واحد مع مراتو جالس في البالكو ويقول له اش كدير انت هنا؟ قال له نعم انا عسكر، راه غير الباراشيد ومع الريح طيحني في هذا البالكو. ايوا قال له تبقاو ترينيو مزيان. داك النهار عاد جيت ولقيت واحد في البانيو ديال الحمام، ومين سولته قال لي انا من البحرية. ايوا دواش شي ايامات، واحد النهار ويفاجئ داك مراتو رجع للدار بغى يحل الباب ويلقى معاها واحد فج فيه في الباب. قال له وانت شنو كدير هنا؟ وهي تنقز داك مراتو قالت له هذا راه من الجمارك. خوتي العزاز، وصلنا لنهاية الحلقه. نتمنى ان شاء الله هذه الحلقة تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تهلاو ليا في ريوسكم، وبسلام عليكم، ونتلاقاو في حلقة اخرى ان شاء الله.